والسلام عليكم. وانت فين صحيبي؟ 2 4 6 8. اخوان السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد في la chaîne ديال عثمان النعماوي. غبرت عليكم الاخوان ولكن لاسباب ما، كنت كنقاد شي حويجات ومنهم الباب ديال السجنه، كان ضروري الاخوان خاصني نقادو باش ما يطيرش لي شي فريخ. وراني كنت شفت في les commentaires بزاف ديال الحلول، ولكن الحل اللي درت انا الاخوان من راسي وانا غادي ن partager معاكم، والخدمة خدمتها لراسي. قولوا لي واش متقونه ولا لا، وقولوا لي هذا الحل واش مزيان. انا كنقول مع راسي بالله راه احسن حل، حيت غيتنفسوا ديال بصح وما غيكونش عندهم الصهد ولا الحرارة حتى في وقت الصيف. انا غادي ن partager معكم دابا الاخوان. وقبل ما ن partager معكم الاخوان، الا كان اول مرة كيطلع لك فيديو ديالي ما تنساش دير subscribe وواحد like على بركة الله الاخوان، اللهم بارك. وبالنسبة للحل ديال الباب الاخوان، اللهم بارك، صافي ما نهضرش ما تدويش، اللهم بارك. انا الاخوان انا بسم الله ما شاء الله، انا شوفوا لي اللوين كيدير ال couleur اللي ولا عاطي في السطح، الاضاءة هنايا. وراني مازال ما كملتهاش الاخوان في الخدمة كي كتشوفوا، ولكن شوفوا لي البديه، راه بديتها غير البارح، درت فيها جوج سوايع قديت هادشي بوحدي، شينيور مطرقه. ها انتم هادشي مطوندي هنايا. وبالنسبة للباب الاخوان راني تندخل من هنايا، انا غادي ندخل الدخلة راه معذبة دابا الاخوان، ولكن غنتسنى النصائح ديالكم باش نعرف واش ندير باب عاوتاني بحال اللي تندير باش ندخل للسجنه، ولا نخليها بحال هكذا. هكذا غتجيب لك الملل صراحة وغتعييك كل مرة تبقى تهبط، وغالبا انا كنهبط عندهم في الصباح، ولا قدر الله وهبطت هاد الهبطه تقدر طيح ليا الضلعه، طرا ليا شي déchirure، فهمتي؟ كتكون على الصباح يلا فايق، راه كنجي عندهم هما الاولين نحل عليهم. ندخل الاخوان، انا اللهم بارك، شوفوا لي الاضاءة، شوفوا لي الاناره، شوفوا لي دابا الا طايح داكشي فريخ هنايا، كان هنايا هو طالع كيتسارى مع راسو. يا سلام، هانشوف في نظركم واش هذا حل مزيان ولا لا. شو على vue كي داير هنايا عاوتاني، شو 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 ما شاء الله. انا كيبان لي غنحل عليهم دابا انا. ودابا تخيلوا معايا الزيرق يخرج يطير هنايا، اللهم بارك. شوفوا الاخوان بعد الخدمة كي دايرة، راه مازال خاصني نكملها، حيت هنايا راه يقدر يطير ليا شي فريخ كي كتشوفوا. هنايا عاوتاني راني شاده غير بكوليات كي كتشوفوا، ها هما، ها وحده ثانية هنا عاوتاني الا حليت عليهم راه يقدروا يطيروا. وبالنسبة لل bâche انا غادي نوريكم الزيرق، سير في حالك، خليني نوريهم ال bâche. ها انتوما شوفوا الاخوان، شوفوا الاخوان ال bâche راه transparent، واخا كنسد عليهم بنهار راه كتدخل لهم الشمس. ضروري ما غادي نخرج ون partager معكم ال bâche كي تيبان. ها انا الاخوان، ها شو الابداع، شو الابداع، الابداع هادشي، الولاعه هذه هي الولاعه الاخوان. هانا اللهم بارك. ها ما كاينش الضحك، داكشي متقون مغيز. وهنا الاخوان راني مازال غادي نلصقو مع الارض، غيجي حتى لهنايا. ولهيها نصحوني واش ندير ليه شي باب، ولا اللي عنده شي فكرة مزيانه الاخوان يفيدنا بها. ها انا ال vue كيدير من الفوق، شوفوا الاخوان الله يبارك. هاد التخيله دابا هي اللي كتعذبني انا. ها انتم، ها انتم اخوان، والله ما تسخى تخرج من هنايا، عرفتي شي كريسي وتريح ليها، والفريخات يبقاو يخرجوا يلعبوا هنايا، واخا يبزقوا هنايا داكشي تجمعوا لهم وتدخلوا لداخل وتجمعوا، يعني ما عندكش الشماره بالمرة. دخلوا عندهم. بالنسبة للحله ديال الباب الاخوان، ها انتم شو الباب، ها انتم كيتحل كامل، ما كاينش مشكل دابا، ما تخافش يهرب لك شي طويل. ندخلوا، واول وحده غادي نجيو عندها الاخوان هي ريكا. سلام ريكا، لاباس؟ اجي، هي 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 هي، شكون بغيتي تجي عندي؟ ولكن انت هي الاولى غادا تخرجي، غادا تجربي الشميشه كي دايرة هنايا والاجواء. هانا ريكا، هانا ريكا، هانا هانا، كي جاتك الاجواء ريكا؟ داكشي زويون. ها انت الا بغيتي تخرجي ولا بغيتي تهربي راه هي البلايصه فين هي الشيا، وعندك هاد البلايصه عاوتاني. ها انت وهنايا، هنا راه بامكانك تخرجي نقزي. والزيري قال الاخوان راني حالي الباب، خفتو يخرج يزعم عليا هنا يدير لي شي سلته. شو الزيرق فينا هو، شو الزيرق فينا هو وانا حال الباب. ريكا ما تطلعيش هنايا، يا سلام. ندخلوا نوريهم الاجواء الاخرى كيفاش دايرة. ها عجباتك هاد الشميشه؟ تشمشي، انا غنطلقك هنايا، نخليك هنايا وندخل. صافي ريكا، يلا سيري كوني تفيفيحه مع راسك. سيري كولي تفيفيحه، انا حاط ليها تفيفيحه. الاخوان نسدوا الباب، الاخوان تا نسالي لهم داكشي كامل مزيان ونتقنوا عاد نحل عليهم. المهم الوجبة ديال اليوم هو التفاح. هانا كنت حاط لهم وحده هنا يكونوا طيحوها، راه هي فين هي الاخرى عاوتاني هذه هنايا. ولكن المفاجاة اللي غادي ن partager معاكم واللي عندي فيها مشكل كبير وكنتمنى تفيدوني الاخوان وتنصحوني، الداخل كاين الكاكاريكي والنتوه ديالو، وهنايا شكون اللي عاس عليهم؟ ال calopsitte. وهنايا هاد الخوينزه شوف فين طالعه، شوف شوف، اجي اجي اجي، تعالي زيد زيد زيد، بلبلتيني. ها اجي غنعلقك هنايا باش نصوروا على راحتنا. والله يرضي عليك ريكا، الله يرضي عليك، يلا سيري، الله يرضي عليك، يلا ورضينا عليها والو. هانا ريكا، يلا يلا خليك تم. هنا الاخوان كاين الكاكاريكي والنتوه ديالو، وهنايا شكون اللي كاين؟ ال calopsitte. ولكن على من عاس هاد الخوينة زاد على من عاس؟ ها تبقى دير لي حركة ديال رونالدينيو هنايا، ها كتلعب معايا انت، كتزيكزاكي معايا ولا هو؟ الاخوان normalement راه عاس على هادو حيت تزاوج مع النتوه ديال الكاكاريكي. والسلام عليكم، وتفينا صحيبي. انا غادي بحالي، انا غادي بحالي، والله ما مبرزتك. هنا غالبا انا عارف شكون اللي كاين، كاينه السفيره، والسفيره الاخوان راها باغا تبيض واقيلا، ما عرفتش تشوفوها من هنا ولا لا. خفت نوريها لكم ونبرزطها، ولكن غنخرجوها، ما عندنا ما نديرو. شحال هادي ما درت لكم شي فيديو، خاصني نولعكم الاخوان. ها السفيره، ولكن واش مبيضه ولا لا ما عرفتش. بانت لكم شي حاجة؟ ما بان والو. صافي رجعي بحالك السفيره، رجعي بحالك، يلا خرجتي كاع تبقى فيك الحال. ريكا حطيتها قبيلة هنايا، شو دابا فين لقيتها؟ هزه رجيلتها ياك ما ضراها الاخوان. شو انا نشدها؟ اجي اجي ريكا اجي، شا هزه رجيلتها ياك ما ضراها. نحطك اختي في الارض، اجي نحطك في البلايصه ديالك، سيري سيري، نحطك في البلايصه ديالك، سيري باش ما برزتك حتى واحد. انت راه الظرافات، وانت راه الزينو، وانت راه الفنون الخوينزه. لا بقيت حاضرين كان الاخوان وغنصور لكم والو. هنا الاخوان كاينه الكوبله ديال ال calopsitte، هانتوما غتشوفوا العوينة ديالها من هنا. شوفوا الاخوان، هي راه déjà بيضة، خليوها مرتاحة. واحد البيضة كتبان لكم من هنايا ديال من؟ ديال ال croupion الاخوان، وراه كانت بيضة تقريبا 28 يوم وانا نحيد ليها البيض. علاش؟ لحقاش غنشوف هنايا دابا واش بيضة ولا لا، ما باضتش. انا غنوريكم البيض ديالها، البيض لقيتو خاوي، ها فين درتوه الاخوان. راه البيضة الاخوان ديال ال croupion، ثلاثة د البيضات وكاينه بيضة صغيرة. انا غنوريكم هذيك البيضة الصغيرة، سبحان الله العظيم هذيك فاش كاين. هانتوما الاخوان عمرني شفت شي بيضة صغيرة بحال هكا. انا نجبد الاخرى وقولوا لي المشكل ديالها زعما كيفاش تباضتها، واش النقص في الكالسيوم ولا كيفاش. هانتوما شوف سبحان الله شحال صغيرة مقارنة بهذه اللي حداها. المهم راني قلبتها ولقيت بلا البيض خاوي وانا نحيدو. علاش؟ باش ما تبقاش مسكينه تضرب التماره على الخاوي. مادام خرجت هادي غنصدمكم الاخوان، غنوريكم شحال بيضة كنت غندق وغتصدمكم، غنصدمكم مع خليتها غير بوحدها. حسبوا الاخوان، 2 4 6 8 9، اللهم بارك. حيت قلتوا لي الاخوان ما تبقاش تطلع عليها، ما بقيتش كنطلع عليها، داكشي علاش باضت 9. يعني راه جاتني انا بزاف اصاحبي. دابا خاص دوز واحد المدة باش نقلب ليها البيض، باش نعرف البيض اللي مخصب باللي ماشي مخصب. وراه كل نهار كنعطيها الماكلة، حتى دابا غادي نعطيها ليها. والماكله كنلوحها هنايا. علاش كنلوح الماكلة هنايا الاخوان؟ بعض المرات كتكون باقا شي حاجة فيها ما يدار، يعني كياكلوها هادو اللي مطلوقين في المسرح. اول مرة غادي ن partager معاكم كيفاش كنعطيهم الماكلة. ها انتم حيدوها لي هكا، ما كنعمرش ليها انايا هادي، لحقاش تاكل غير القياس ديالها وكنرجعها صافي. المهم ها هي كاينه، راه حتى هي كنبدلها، راني حاط ليها تفيفيحه راه هي والخص كذلك. هاد خوينزين هنايا راني حاط ليهم الخص والتفاح. نسدو هذا بعدا. الثمن ديال هذا عرفتي شحال؟ قليل اللي غيجي فيها الاخوان. الثمن ديال هذا البريميل هذا شحال في نظركم؟ ها 10 دراهم الاخوان. هذا البريميل خديته ب 10 دراهم. ما تيقوهاش، تقول لشي واحد كاع ما يتيقك. والله الا 10 دراهم. ها نتوما، يعني كيحمي لك الماكله، ما كتخسر ما والو. تقريبا راه عندي اكثر من شهر، شي حاجة مزيانه. يعني خديت خنيشه ب 240 درهم. وبالنسبة اللي باقي ما وريتكمش الاخوان، هما هاد الخوينزين، هاد الطفيره ان شاء الله راني ناوي باغي نبيعها بنفس الثمن اللي خديتها. الاخوان اللي intéressé يصيفط لي message وراني غادي نتواصل معاه ان شاء الله. غنبيعها بنفس الثمن اللي خديتها. هادو كنت كنسدهم ليهم في الاول، كنقول راه غيحلوا شي نهار الباب. ساعة من بعد حيدت لهم هاد السلوكه، خليت السلك غير هنايا. هادي حيدتو حيت ما كيحلوش، انا خفتهم يحلوه ويخرجوا عند الاخرين يدابزوا معاهم. ها انتم الماكلة ديالهم كنحطها لهم، شوف فين كيطيحوها، شو الماكلة فين كطيح. هادي كاملة الاخوان كيطيحوها، كنديرها لهم هنايا، كيهزوها برجليهم ويطيحوها، ولاو ليا بحال الكاكاريكي. تقريبا هذا ما كان في هذا الفيديو الاخوان، بارطاجيت معاكم غير البويب. وكنت باغي نبارطاجي معاكم واحد المشكل وقع ليا مع الكاكاريكي وال calopsitte، ولكن حاليا ما شفتوش. راه غتكونوا شفتوه في واحد الفيديو كنت بارطاجيتو معاكم، كيدابز ليا ال calopsitte مع الذكر ديال الكاكاريكي، حيت ال calopsitte مزاوج مع النتوه ديال الكاكاريكي، سحب ليه هي الخضيره. المهم الاخوان، كان هذا هو la vidéo ديال اليوم. كان معكم اتمنى ما نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، اعانكم الله. ولكن كنتي اول مرة كتفرج في فيديو، ما تنساش دير ديك subscribe وتخلي واحد like الى عجبك الفيديو. تهلاو الدراري.